الله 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 بسم الله الرحمن الرحيم ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي هذا الجمال لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون ما شاء الله الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا
سبحانك فقنا عذاب النار. ولله ملك السماوات والله على كل شيء قدير. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون اللهم اشرح صدرك. ما شاء الله. ولله ملك السماوات والأرض. والله على كل شيء قدير. والله على كل شيء قدير. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون بارك الله في حياتك. بارك الله. الذين يذكرون ما شاء الله. ولله ملك السماوات والأرض. والله
ما شاء الله ما شاء الله بارك الله. الذين يذكرون الله الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر
شيخ. أحسنت أحسنت. وزادك الله من علمك. بارك الله في عمرك. إنك لا تخلف الميعاد. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا ربنا اللهم نور قلبك بنور القرآن. ما شاء الله يا شيخ. أحسنت أحسنت. ما هذا الجمال يا شيخ. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. قلبك. إنك لا تخلف الميعاد. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انفطرت. ما شاء الله صوت جميل ما شاء الله. إذا الكواكب انتثرت. إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت
الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك بسم الله الرحمن الرحيم إذا السماء انفطرت إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسويك فعدلك بارك الله في عمرك. ما شاء الله يا شيخ. اللهم اشرح صدرك. ما شاء الله. يا أيها الإنسان يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. احسن احسن ما شاء الله ما شاء الله. يا أيها الإنسان ما شاء الله ما شاء الله. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك اللهم اكرمك يا شيخ. بارك الله. الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك صدق الله العظيم. Message TV. This is your channel. This is your channel.